بعض الجمهور غير راضي على اداء الحكم، هذا شيء اكيد طبيعي. كرة داخل حدود منطقة الجزاء، رضا عنتر بيلعب الكرة، جاكيتيه، جاكيتيه بيخلي الكرة داخل الملعب، بعده عم يتقدم جاكيتيه، حلو كثير الكرة من جاكيتيه، ممتازة جاكيتيه، عم يتقدم 1 2، بعده عم يتقدم حلو كثير، ما معوش عم يعمل جاكيتيه، بعده عم يتقدم منطقة الجزاء، بيلعب كرة لرضا عنتر، رضا رضا جول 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 جول، رضا عنتر، عنتر الملاعب اللبنانية، عنتر الملاعب، هالمرة عنتر عم بشيل سيفه وعم يقضي تماما على فريق تضامن منصور. اكيد بلغة كرة القدم عم بحكي، اكيد بلغة الرياضة عم بحكي، ما معقول شو عمل الونا جاكيتيه، انطلق مر 1 2.